وأحسن وأجاد. بارك الله فيه. أيها الأصدقاء في المدرسة وأنتم على علم، قد عقدت هذه المسابقة لينشأ في الطلاب ذوق اللغة العربية ويعود إليهم النشاط للتمرن على اللغة العربية تكلما وخطابة. ولما أعلنت المدرسة بالمسابقة فهش الطلاب وابتهجوا كثيرا، وكثر التحدث في جو المدرسة، فجدت المحاولات ونشطت المساعي، وجعل الطلاب يبتذرون ويقدمون طلباتهم للمساهمة في المسابقة. أيها الإخوة، وهذه حقيقة لا تنكر ولا ترد، أن البيان واللسان قد أحدث انقلابا في حياة الأمم، والأمم قد شقت الطرق بقوة البيان للوصول إلى ما ترغبه الأنفس السليمة الذكية من حياة سعيدة صالحة وبيئة مؤمنة طاهرة من أدران الشرك ومقت الجاهلية. هذا هو البيان، أخبر عنه رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا. فالحق أن البيان قد سحر قلوب الأمم وقلب أخلاق الأمم الضارية تقليبا، حير العقول وأدهش النفوس. سنقدم بين أيديكم أيها الأحبة فرسان البيان واللسان الذين غذوا بلبان البيان وسحبوا على سحبان ذيل النسيان. فإنني أرى مناسبا أن نبدأ البرنامج أولا بسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم تيمنا وبركة، فإنه كان من أشرف أهل الأرض نسبا ومن أكمل الناس تربية ونشأة، ولم يزل معروفا بالصدق والبر والعدل ومكارم الأخلاق، ولا جرت عليه كذبة ولا ظلم ولا فاحشة، وعرف بين أهل مكة وهو في ريعان شبابه بالأمين. ولذلك أنادي اسم الطالب جنيد الشندرفوري أن يأتي المنصة ويلقي خطبته حول الموضوع السيرة النبوية صلى الله عليه وسلم. جنيد الشندرفوري. الله الذي بعث الأنبياء والرسل الذين هدوا الناس إلى الرشد والتقى، والصلاة والسلام على الرسول الذي بعث خاتم النبيين ورحمة للعالمين والتابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين. رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأفاضل وزملائي في المدرسة وحضرات الحكم، أريد أن أتحدث بين أيديكم بهذه المناسبة السارة حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الحاضرون وضيوف النبي صلى الله عليه وسلم، إن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ولد صباح اليوم 12 من شهر ربيع الأول لعام الفيل بمكة المكرمة، ونشأ بها يتيما، فقد توفي أبوه عبد الله حين كان جنينا، ثم لم يكد يبلغ 6 من عمره حتى استأثر الله بأمه آمنة بنت وهب، فحضنه جده عبد المطلب 2، ولما قضى نحبه كفله عمه أبو طالب، فنشأ النبي صلى الله عليه وسلم يتيما، ولكن الله تعالى تولى تأديبه، فشب على حلم ووقار وحياء وعفة ونفس رضية ولسان صادق، ثم طهره الله من الدنس والأرجاس، فلم يشرب الخمر قط، ولم يأكل مما ذبح على النصب، ولم يشهد للأوثان عيدا ولا حفلا. أيها السامعون المكرمون، ترعرع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجر عمه، فلما بلغ 25 من عمره تزوج خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، وكانت أمنا خديجة من أفضل نساء في قومها نسبا وثروة وعقلا ودراية، ولها أحسن ذكر في تاريخ الإسلام.
أيها الإخوة والأحبة، هذه هي حياته صلى الله عليه وسلم قبل البعثة. فلما بلغ 40 من عمره بعثه الله تعالى وجعله نبيا ورسولا بشيرا ونذيرا، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبليغ الرسالة وجعل يدعو إلى الله كل من توسم فيه خيرا. وكان من الحكمة أن تكون دعوته سرية، فدعا 3 حجج سرا، ثم أمر أن يصدع بما يؤمر فأعلن بها في قومه، فحميت عليه القبائل وأنفت قريش وجعلوا يؤذونه ويلومونه، وما زال يشتد منهم الإيذاء يوما فيوما، فما زال بمكة صابرا على الأذى محتملا للمكروه مثابرا على دعوته يدعو قومه إلى الهدى ودين الحق. أيها المستمعون الكرام، فلما كانت السنة 10 من البعثة والنبوة فجع بموت عمه النبيل وزوجته الكريمة، فاشتد به الأذى من قريش حتى إذا استفرغ صبره، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالهجرة إلى المدينة المنورة، فجعل المسلمون يهاجرون ويلحقون بإخوانهم الأنصار في المدينة بعدما اضطهدوا كثيرا وصبروا على الشدائد والمحن، فما أنعس المشركون بهجرتهم حتى اجتمعوا وأتمروا بقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكنه خرج بفضل الله من مكة مع صاحبه أبي بكر الصديق رضي الله عنه حتى وصلا إلى المدينة يوم الجمعة من شهر ربيع الأول، فقام بها 13 سنة يدعو الناس كافة إلى أن يعبدوا الله وحده وينبذوا أصنامهم وراء ظهورهم ويتوبوا من عبادتها توبة نصوحا حنفاء لله غير مشركين به، ويجادلهم بالآيات والبينات من القرآن الكريم حتى قهرت البينات ألبابهم وبهرت الآيات أبصارهم، ولم يجدوا سبيلا للجحد والإنكار، فانجاب ظلمة الشرك بنور الحق وجعل الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فلما كان في 63 من عمره أتاه اليقين، فلحق رسول الله صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى يوم الاثنين من شهر ربيع الأول. أيها الحاضرون الأعزاء، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفصح العالمين لسانا وأبلغهم بيانا، إماما مجتهدا صاحب معجزات وآيات في اللسان العربي المبين، وكان كلامه صلى الله عليه وسلم كما وصفه الجاحظ الكلام الذي قل عدد حروفه وكثر عدد معانيه، وجل من الصناعة ونزه عن التكلف، ثم لم يسمع الناس بكلام قط أعم نفعا ولا أصدق لفظا ولا أعدل وزنا ولا أجل مذهبا ولا أسهل مخرجا ولا أبين من فحواه من كلامه صلى الله عليه وسلم. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. يا عاشقون النبي صلى الله عليه وسلم، كان صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق لين الجانب رؤوف الخلق، ليس بفظ ولا غليظ، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشيرة، من رآه بديهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه. يقول ناعته: وأحسن منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب
كأنك قد خلقت كما تشاء. أخيرا أدعو الله تعالى لي ولكم أن يوفقنا لحبه واتباع هديه صلى الله عليه وسلم. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.